بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في الدرس الخامس من سلسلة ليزانترفاس جرافيك في جافا CML نيتبينز. اليوم ان شاء الله غنكريو ان ابليكاسيون فيها جوج ديال لي بوطون وان تكست فيلد، وبغينا داك التكست فيلد واحد من لي بوطون اكتيفي يعني يسمح لنا نكتبو فيه، وواحد منهم يديزاكتيفي يعني يولي غير مسموح انك تكتب فيه. وفاش يكون اكتيفي نغير اللون ديالو. دونك جوج ديال لي زيتاب. ليطاب الاولى يتغير اللون، وليطاب الثانيه يسمح ليا بالكتابه او ما يسمحش ليا بالكتابه. فوالا غنحتاج جوج ديال لي بوطون. البوطون الاول حطونا نجي للبروبريتي لو تكست ندير اكتيفي، نكبر الحجم 24. اوكي كونترول سي، انا مسيليكسيوني البوطون كونترول سي كونترول في، انا كوبيتو نحط لاخر تحت منه، نجي في لو تكست ندير ديزاكتيفي ونسيليكسيوني البوطون اكتيفي، ونجي للكود ونغير سميتو من جي بوطون 1 نرجعو بي تي ان اكتيفي، نسيليكسيوني ديزاكتيفي ونغير لو نون ديالو بي تي ان ديزاكتيفي، ونمشي لاباليت ونهز ان تكست فيلد. ها هو هنايا الوغ بروبريتي بروبرتيز لو تكست نخويه horizontal alignment نديرو في لو سونتر، لو تكست اللي فيه 18 في الحجم ديالو. طيب الا ضغطت على البوطون اكتيفي يتغير لا كولور ديال هاد التكست فيلد هذا، يولي احمر مثلا. الا ضغطت على ديزاكتيفي ما يبقاش عندي الحق نكتب فيها. الوغ دابا الا درت ماج اف 6 باش نخدم البروغرام كتلاحظوا ها هي هادي ماكتيفيه بامكاني نكتب فيها، انا كنكتب فيها. بغيتي الا ضغطت على ديزاكتيفي ما يبقاش مسموح ليا نكتب فيها، وإلا عاودت ضغطت على اكتيفي يرجع مسموح ليا نكتب فيها ولا كولور ديالها تولي حمراء. اذا ما حدا ماكتيفي لا كولور تولي حمراء، اذا مبدئيا هنا خص الباك جراوند ديالها تولي حمراء. فانا مسيليكسيونيها وغنجي للباك جراوند ونختار لا كولور روج، ندير اوكي ها هي حمراء مزيان. اذا اول خدمه غطرا في البوطون ديزاكتيفي، كليك دغوا على ديزاكتيفي ايفنت اكشن بيرفورمد، ها هو دخل ليا الكود، ها هو البوطون ديزاكتيفي. الوغ هنا كاينه اون سول لين وحده اللي كاينه، كنكتب سميت لو كومبوزون وغنستعمل واحد لا ميثود ديالو. الوغ الكومبوزون اللي بغيتو ديزاكتيفا هو تكست فيلد. او التكست فيلد واش بدلناه سميتو؟ لا ما بدلناش، دونك نبدل ليه سميتو هنايا. غنجي للكود ندير تي اكس تي زون دو تكست، نرجع هنايا غندير تي اكس تي زون دو تكست بوان، وغنستخدم اون ميثود سميتها set enabled. وهاد set enabled كتاخد true ولا false في البارامتر ديالها. ان بارامتر هنا دو تيب بوليان. true معناها ان هاد لا زون دو تكست عندي الحق نكتب فيها، false معناها انني ما سامحش لك تكتب في هاد لا زون دو تكست. انا عندي لا فولس دابا لان ديزاكتيفي ما بغيناش يسمح لي نكتب فيها. دونك هادي هي لا لين الوحيده اللي غتكون ديزاكتيفي. نجي دابا للبوطون اكتيفي، كليك دغوا ايفنت اكشن بيرفورمد، دخل داخل غنكوبي هاد لا لين هادي. ايوا واش غنغير البارامتر لانه لا مسمح لي دابا نكتب فيها، فغندير هنا ترو وبغيت يتغير لا كولور ديالها فغندير تي اكس تي زون دو تكست بوان، وغنخدم بون ميثود سميتها set background وكتاخد كوم بارامتر اون كولور هنا. فكاينه واحد لا كلاس سميتها لا كلاس كولور، فانا يطلع كولور بوان وندير الاحمر غيد جا كولور غيد. ايوا ولا كلاس كولور ما امبورتيهاش، فالت اونطري امبورتي ها هي اد امبورت فور جافا اوت ا دبليو تي كولور جا، فهو كيسكت عليا. اذا كنقول لي فين ما نكليك على البوطون اكتيفي رجع ليا لا كولور ديال الخلفيه حمراء ومسموح لي نكتب في لا زون دو تكست. دونك ماج اف 6 نخدم البروغرام. دونك ديزاكتيفي شي دابا بغيتي تكتب هاهو ما سامحش لك، ضغط على اكتيفي عاوتاني هاهو ولا مسموح ليا ولا باك جراوند ولا حمر. انا دابا كنكتب فيه الباك جراوند حمر. ديزاكتيفي عاوتاني هاهي الكتابه باقا فيه ولكن راه ديزاكتيفي مبقاش عندي الحق نزيد في الكتابه. انا اذا شنو الجديد اليوم؟ جديد هاد جوج ديال لي ميثود، لا ميثود set enabled ولا ميثود set background. الوغ set enabled الوغ هادي ما خداماش غير في زون دو تكست، خدامه في بليزيور كومبوزون، راه كتلقى دي ميثود مشتركين ما بيناتهم. الوغ set enabled
هي واش مسموح ليا نخدم بديك لا زون دو تكست، واش مسموح ليا نكتب فيها، وكتاخد ان بارامتر. الا حطيتي فيها ترو معناها راه مسموح لك تكتب في لا زون دو تكست، حطيتي فيها فولس ما مسموحش لك تكتب في لا زون دو تكست. وسيت باك جراوند يعني اش دير لي في الخلفيه، بغينا دابا الخلفيه لا نحطو فيها لا كولور روج، فدرنا كولور بوان غيد. هادي سي اون كلاس في الجافا هي اللي كتجيري لي كولور في لي كومبوزون ديالنا. الوغ فين كينفع هادشي؟ كينفع مثلا عندك واحد لابليكاسيون وعلى حساب شكون اللي كيدخل. الا دخل مثلا لو ديريكتور خصك تسمح ليه يكتب هنايا، الا دخل غير ان امبلويي ما عندوش الحق يكتب هنايا. فكتشد ليدونتيتي ديال الشخص اللي دخل. الا لقيتي ان ديريكتور فكتخلي هادي انيبلد، كدير سيت انيبلد ترو. لقيتي لومبلويي هو اللي دخل فكدير ليه سيت انيبلد فولس. كنتمنى البروغرام يكون واضح، ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.